السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على قناة أم ريحانة لتعليم الراندة من الصفر للمبتدئات. فيديو جديد على القناة. في بداية الفيديو كما العادة كنرحب بكاع الناس اللي انضموا للقناة ديالي. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نتعلموا فيه اول جوج دقات في الراندة. كيف ما العادة غادي نحتاجو جوج طروفه ديال الثوب اللي كننبلهم بالخيط من هنا وكنثبتهم بالفنيتات والبرا نمره 5 والحرير مبروم على 4 الشعرات. بالنسبة للمبتدئات غادي نبداو على بركة الله. بسم الله. اول دقه في الثوب كيف ما العادة كنقول لكم كنخدموا الثوب، الطرف ديال الثوب كيكون من الجهة ديالي والطرف ديال الثوب من الجهة الاخرى. غادي نضربو الطرف ديال الثوب اللي من الجهة ديالي وما غندخلش بزاف ديال الثوب وما ثاني ما نخليش غير شوية، يعني واحد المسافة بهذا الشكل. غادي نبدا بسم الله، نطلع البرا، ما نخرجش الخيط كامل، وهاد الدائرة هذه كنخشيو فيها البرا وكنطلعو. غادي نجي مقابله مع الدقة اللي ضربت هنا، غنجي هنا في الطرف ديال الثوب الاخر وغادي نرسم الدائرة كيف ما العادة هاد الشكل هذا، وغادي نجي هنا وغادي نضرب دقه طرف الثوب. نفس الخدمة ديال الدقة اللي خدمنا في الفيديو اللي فات، غير هادي غادي يكونوا فيها جوج دقات، يعني غادي نخلي واحد l'espace هنا ديال الخيط واحد شوية كيف ما كتشوفي، وهنا فين غادي نضرب هذوك جوج دقات. يعني الفيديو اللي فات ملي خدمنا ضربنا هنا دقه باش تكونت لينا هنايا دقه، دابا هنا غنضربو جوج. وكذلك مثال اللي بغينا نخدمو 3 دقات 4 دقات كنزيدو نطولو غير هاد المسافة على حسب الدقات اللي حنا بغينا وكنضربو. دابا حنا اليوم غنخدمو جوج دقات، غادي نضرب ها الاولى ها الثانية. شتي، وغادي نجي نضرب هنا في الثوب، ما ننساش نرسم لكم الدائرة. بالنسبة اللي غادي يكون اول فيديو غادي يشوفوا، راه ديما كنرسموا الدائرة بهذا الشكل. عادة كنضربوا البره في الثوب وكنطلعوا تحت من الخيط وكنطلعوا بهذا الشكل هذا. دابا غادي نرجع الخيط غادي يكون ورايا، شتي غادي نرسم الدائرة وغادي نجي هنا، غادي تكون عندي هنا دقه وهنا دقه، يعني جوج دقات. ما غاديش يبانوا لكم بالنسبة للدقه الاولى حتى غنضربوا واحد جوج دقات ولا 3 عاد غادي يبان. هانتي نكبر لك باش يبان. شوفي هنا كاين عندنا دقه وهنا دقه، غنضربوا في هذه الاولى والخيط من ورايا كما كتشوفي دائرة وكطلعي. شتي غيبقى الخيط ديما ورايا، وغادي نضرب في هاد الدقة الثانية هذه. شتي وغادي نطلع نرجع. دابا غادي يبانوا لينا شوية العوينات، هانتي غنضرب في الثوب والخيط غيبقى ورايا. دابا العوينات غادي يبداو يبانو لينا شوية. شتي، ها هي عوينه وها هي عوينه هنا. الخيط دابا غادي يرجع ورايا، يعني ملي كنكون هابطة الخيط ورايا، وملي كنكون طالعه الخيط ورايا. ديما الخيط ورايا كيبقى حتى كنضرب في الثوب. عقلي على هادي. دابا الخيط هنا ورايا، انا كونت الدائرة وغنرجع لهاد الغرزه هادي هنا او عوينه، وكنضرب فيها وكنطلع وسط من الخيط، وسط من الدائرة. شوفي الخيط ديما ورايا، ديما ورايا، وهاد الدائرة مرسومه هكا. غنجي العوينة الثانية ونطلع. شتي الخيط بقى ورايا، شفتي غيبقى ورايا حتى نضرب في الثوب. هانتي ها هو ورايا حتى نضرب في الثوب. ملي غنضرب في الثوب غادي نرجع ورايا عاوتاني من الجهة الاخرى. مثلا دابا انا طالعه، ها هو رجعت ورايا. ملي كنت هابطة من الفوق لتحت كان ورايا، فهمتي؟ غنجي تاني. اما دابا العوينات بداو كيبانو، شتي العوينات كيبداو كيبانو. غنطلع غنجي العوينة الثانية، ثاني الدائرة ورايا، والخيط والبرة تحت من الخيط. ديما ملي كنخشي البرة كنطلعها تحت من الخيط، ماشي من الفوق، من التحت. شي دابا كيبداو كيبانو، وها هو الخيط غيبقى ديما ورايا حتى نضرب في الثوب. شتي الطريقة راه ساهله، خاص غير شوية ديال التركيز ومع الخدمة. حتى حاجة ما صعيبة، يعني الحاجة ملي كتبقاي تخدمي فيها وتعاودي راه كتدخل لك لراسك. هانتي الخيط ورايا ديما هاد الدائرة بحال هكا، وكنجي كنضرب في الغرزه وكنطلع تحت من الخيط، تحت من الخيط وسط من الدائرة. راه نفس الخدمة في جميع، ديما كتكون عندنا نفس الخدمة نفس الطريقة. ها هي ورايا الخيط ورايا، غيبقى ورايا حتى نضرب في الثوب. غنخدم واحد المسافة دابا وغادي نرجع نوريكم كيفاش ملي سالي لكم الخيط، ملي سالي لكم الخيط كيفاش غادي نديروا ليه. انا دابا غنخدم واحد المسافة ونرجع نوريكم كيفاش غنديروا الخيط. هنا البنات غادي نوريكم كيفاش ندفنوا الخيط. مثلا انا سالا لي الخيط هنا، مازال عندي الخيط طويل، مازال ملي غيبقى عندك الخيط بهذا الحجم هذا صافي ما غتبقايش مثلا بهذا الحجم هذا من هنا لهنا، صافي غادي ضروري خاصك تدفنيه باش تخدمي بخيط اخر. غادي نجي وغادي نضرب الدقات ديالي. مثلا انا هابطة غنضرب الدقات ديالي حتى لهنا، ملي غنوصل نبغي نضرب ما تبقى عندي هنايا حتى عوينه، نضربهم بجوج. غنجي هنا للثوب، عوض ما غنضرب الدقة غنخشي الخيط، غنخشيه هنا. شوفي غادي تجي هنا وتخشيه هنايا، شفتي فهاد الحجم هذا، وتطلعي. نعاود، غادي تجي وتدفني الخيط هنا. ما خاصش البره تخرج لك بحال هكا وتعاود تدخل، خاصها تبقى تخشى هنا في هاد البلاصة هادي اللي عندنا حنايا. هنايا دايرين هاد l'ourlet هنا، خاصها تجي الوسط. ديري واحد المسافة بهذا الحجم هذا وتخرجي الخيط، شفتي؟ وغادي تجيبي خيط اخر وغادي تجيبي حرير اخر بحال هكا جديد، غادي تجي هنا لهاد البلاصة هادي فين دفنتيه، فوق منه، وغادي تضربي بحال هكا وتخشي هنا، شفتي؟ صافي، وتكملي الخدمة ديالك عادي، تكملي الدقات ديالك عادي بهذا الشكل هذا. هي الطريقة ملي كيسالي لينا الخيط، هذه هي الطريقة اللي كنديرو. نتمنى يكون الشرح ديالي واضح ومفهوم. نكونوا هنا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسيش تقطعي هذا الخويط هذا هكا، صافي، وكتكملي الخدمة ديالك بهذا الشكل هذا. اذا هادو هما دقات ديال اليوم. كنتمنى يكون الفيديو واضح ويكون الشرح ديالي مفهوم. كنشكركم على متابعه الفيديو حتى النهاية. ما تنسونيش من التعاليق ديالكم و les likes ديالكم وتشتركوا عندي في القناة. مرحبا بكم، غيكونوا بزاف ديال الفيديوهات زوينين ان شاء الله من القدام. كنقول لكم بسلام عليكم.